يكون كلشي بخير هانيه من طنجه للكويره. ايوا الحمد لله، نتمنى الفيديو يزاكم في الصحة جيدة ان شاء الله باذن الله تعالى. كنت تشكر على حبابينو إنا كتلام اي دولة اي بلاصة تلاميذ، كنت تشكر بزاف بزاف. غيلاد ارو نقدم كرام تقليه ان شاء الله، يلا جبتها من السوق نقدمها لكم، نشارك معكم هاد التقليه ان شاء الله باذن الله تعالى. ما تنساو اخوتي الاشتراك وال partage الفيديو ان شاء الله تعالى، وال j'aime والتعليق زوينين، والله يجازيكم بخير. فضلا ليس امرا، كنشكركم على حبابينو تعاونوني شوية في هذا القناة ان شاء الله، القناة ديالكم وديالي ان شاء الله باذن الله. اتمنى ان شاء الله الدراري تكشموا على حبابينو كل الصباح ربي، كنشكر بزاف فضلا ليس امرا. الله يعطيكم الخير، كنشكركم بزاف، الله يجازيكم بخير. الله يمرض الله يشافيه، اللي عنده الصحة ديالو الله يعطيها ليه. كنشكركم بزاف بزاف. المهم نشارك معاكم هاد التقليه ان شاء الله، الا جبتها نشارك معاكم قبل ما نغسلها، قبل ما نطيبها، قبل كلشي. المهم يلا كاينه في الجرنه ديالها مازال، الا جبتها دابا قلت مع راسي نشارك مع احبابي ان شاء الله تعالى. يلا على حبابي راه هي التقليه، جبت غير شوية، جبت غير 10 التقليه ديال المعزي، هادي شفتوها. دابا نكبها هنايا نوريكم هاد الخير ان شاء الله تعالى. بسم الله بسم الله. جبت هذا شوية د الحرش، المهم كيقول لها محرش ولا ما نعرفاش كتقولوا نتوما، كل واحد اش كيقول. جبت شوية دريه، شوية هادو زويونين. المهم جبت هاد الخير، نمشي دابا نغسلها ونقيها مزيان مزيان، وعاد نكمل معكم اخوتي ان شاء الله، باش ما يجي الفيديو طويل بزاف، حيت كتشد الوقت شوية. الا بغيتي تغسلها مزيان كتشد الوقت شوية. نغسلها مزيان نقيها مزيان ان شاء الله، نشارك معكم من بغيت نطيبها ان شاء الله تعالى خوتي. يلا شكرا بزاف. جبت انا غير 10 درهم، المهم على قدي، المهم جبت غير 10 درهم زوينة وفيه الخير والبركة. راه هي شفتوها تبارك الله، زعما زوينة. اللي بغيتي غيعطيوها ليك، بغيتي 10 درهم، بغيتي 20 درهم، بغيتي 50 درهم، اللي بغيتي غيعطيو ليك. المهم اللي قديتي عليها، على قد جيبك، على قدك، على المهم على اللي قدرتي عليه غيعطيوها ليك صافي. المهم قول لي اللي بغيتي غيعطيوها ليك. هادشي اللي كاين اخوتي. انا جبت على 10 درهم دابا، فيه الخير والبركة. غنقيها مزيان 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 وندير فيه واحد الطاجين زوين ان شاء الله بالغدا ان شاء الله تعالى اخوتي. يلا حتى نرجع معكم ان شاء الله. دابا المشاهدين ديالي، دابا غسلتهم، دابا رجعت نقطع هاد التقليه. دابا غسلتها مزيان ونقيتها مزيان، دابا نقطعها، دابا نبدا نقطعها. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. دابا غسلتها مزيان، نقيتها مزيان بزاف حيت كتشد هي الوقت. نقيتها مزيان، شفتوها نقيتها مزيان. دابا نقيتها مزيان بزاف، ودابا نبدا نقطعها ان شاء الله، نقطعها ان شاء الله. بسم الله. نقطعها دابا، نقطعها هاد الطريف هكا متوسطين، ما كبار ما صغارين، المهم المتوسطين هكا هكا. راه ما قطعتهم كاملين، قطعت داكشي كامل، ها هو شفتوهم قطعتهم كاملين. دابا نديرهم اخوتي في الكوكوط، حيت باش بغيت يطيبوا ليا دابا نديرهم، بغيت نديرهم في الطاجين ولكن ما غاديش يطيبوا ليا في الطاجين. دابا نديرهم حيت وقت الغدا هادي نديرهم سميتو في كوكوط هي صربيا. دابا نقطع البصله، نقطع البصله. نقطعها طريف صغيورين شوية، نقطعهم بحال هكا. نقطع هاد الطريفات. نقطعهم هاد الطريفات هكايا. بغيت نديرها في الطاجين ولكن الطاجين غيشدني الوقت بزاف، نديرهم في كوكوط هي مسربيه بزاف دغيا غطيبهم دغيا، ما غيشدوني الوقت. نقطعهم هكايا. درت واحد البصله كبيرة، اللي درتها تحتها، درت غير هذه كبيرة وصافي. واحد البصله كبيرة. نقطعهم كاملين هكا، الطروف مربعين شوية. نقطعهم هكا كاملين. ونقطع دابا الربيع، القزبور والمعدنوس. نقطعو بحال هكا حتى هو، نقطعو بشوية بشوية. ندير شوية الثومه، شوية ديال الثومه، هذا غير بصله، هذه شوية تاع البصله، درت شوية الثومه. غير شوية. دابا ندير التقليه. بسم الله بسم الله. ندير ليه شوية ديال الخيزو، انا بغيت ندير ليه شوية ديال الخيزو، ندير ليه شوية، انا بغيتو غير نديرو ليه كل واحد اللي بغا، انا بغيت ندير ليه غير شوية ديال الخيزو. نقطعو مربعات هكاك، نقطعو هكاك. انا بغيت فيه ندير فيه شوية ديال الخيزو، انا بغيتو كل واحد اللي بغا، كل واحد اللي عنده اللي بغا، كل واحد الذوق ديالو، كل واحد اللي بغا. انا فضلت غير ندير ليه شوية. ندير ليه غير شوية ديال الخيزو. نقطعوها هكا مربعات هكا. كاين اللي كيديرو كاين اللي ما كيديروش، كل واحد اللي بغا. انا بغيت ندير ليه خيزو. ندير ليه غير شوية هكا. غيجي مزيان، غيجي مزيان. ندير لها شوية د الملحة، ندير لها شوية د الملحة. ندير ليه شوية د الزيت، ندير ليه العطريه، سكنجبير، ماشي سكنجبير هذا، الحنقوم، كمون، علقه صغيرة، شوية تاع سكنجبير، غير شوية ندير فيه غير شوية. قبصه ديال القرفه بغيت غير ندير ليها شوية تصب بحال هكايا صافي. ايوا هادشي اللي كان اخوتي. وندير ليه شوية د القزبور مطحون، شوية د القزبور مطحون كيعطي ليه واحد المسمه زوينة، شفتوه قزبور مطحون حبوب كيعطي ليه المذاق زوين. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. نشعل دابا البوطه. بسم الله. بغيت ندير الطاجين داك الساعة صافي ما غاديش نديرو الطاجين، نديرو هاد الكوكوط باش تسربي ليا الطيبة. بغيت داك الساعة ندير الطاجين ولكن ما خدامش ليا صافي، بغيت ندير هاد الكوكوط صافي. داك الساعة بغيت ندير الطاجين ولكن ما صافي مع الظروف وصافي. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. دابا شوية نحمسوه شوية ونعملو شوية د الماء، شوية ماشي بزاف، نعملو شوية د الماء نسدو عليه شوية باش يطيب عليها صافي. الغدا ديالنا موجودة بالصحة والراحة. انا ما كندير ليش العطريه داك، كندير ليش داك سميتو كيقولوا ليه جوج، هذاك حار والفلفله والحامض وبزاف ديال الحوايج ما كندير ليهمش، حيت مول الدار مريض ما كياكل داك الحرور، قال ليه الطبيب ما عمرك تاكل الحر، عنده المعدة وداك الشيء ما كياكلش الحر. ما غندير ليه فلفله حارة، غندير ليها هذاك شوية د البزار وشوية د الحامض وداك الشيء كامل، ولكن هو ما كياكلش داك الشيء. هو قال ليه الطبيب ما تاكلوش حيت عنده المعدة، كياكل في المعدة وصافي. ما غاديش ندير ليهم داك الشيء، غنديروه عادي غيجي زوين، واخا هكاك غيجي زوين. كاين اللي كياكل الحرور حيت المعدة عند الناس بزاف كيضرهم في المعدة، كتجرح ليهم المعدة داك الحرور، داك الحرور كيضر المعدة بزاف. داك الفلفله الا كثرتي منو ولا بزار الا كثرتي منو بزاف، هذوك الحوايج كيضروا المعدة. داكشي علاش كاينين اللي مرضوا بالمعدة، الله يشافيهم يا ربي، الله يشافي اللي مريض، اللي عنده الصحة ديالو ربي يخليها ليه يا ربي العالمين. هادشي اللي كندعيو مع الناس، الله يمرض الله يشافيه يعافيه، اللي عنده الصحة ديالو ربي يخليها ليه. هادشي اللي كناخذ، اللي عنده الله يزايد عليه، اللي ما عندوش الله يسهل عليه. هادشي كندعيو مع الناس كاملين، حنا خوتنا كاملين كندعيو معاهم بهاد الدعوة، يا ربي شافي الجميع، كل مرض يا ربي شافيه. دابا انا نشوف هاد الكوكوط، دابا نشوف هاد الكوكوط. نشوف هاد الكوكوط دابا كيف هكا. نحمسها هكايا باش هاد العطريه يدخلوها كاملة، هاد العطريه اللي درت ليها يدخلوا ليه كامل. دابا كتشحر هي وانا نخلطها باش هاد العطريه يدخلوا ليها هاد الربيع وهاد العطريه كاملين يدخلوا هذا. ندخلو هذا سميتو، ندخلو هذا المرقه. المهم باش هاد الشيء كامل يتسجد معاهم، وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. المهم دابا شوية ندير لي شوية تاع الماء ونسد عليها ان شاء الله باذن الله، نوريها لكم ولا طابات نوريها لكم ان شاء الله. رجعت لكم الاحباب ديالي، راه داك التقليه طابات دابا، راه هي صافي طابات وزوينه. دابا نكبها في الطبسيل، شوفوها زوينة، بسم الله. صافي دابا طابات طيبة، راه هي الاحباب ديالي راه طيبة دابا زوينة، ما شهيتكم فيها، راه زوينة طايبه تبارك الله، شفتوها؟ ولكن دابا سخونة، شفتوها؟ المهم طيبة، راه هي ولكن سخونة، شفتوها طيبة تبارك الله. دابا نحط الغدا ديالنا، راه هي تبارك الله زوينة وبنينه تبارك الله، حيت راه هي جديدة وديال المعزي، والله الا ما شيتكم فيها، والله الا تبارك الله زوينة. يلا اخوتي بصحتكم وراحتكم، كل واحد بصحته الغدا ديالو وراحته، كل واحد بصحته وراحته. يلا اخوتي الى اللقاء مقدمه ان شاء الله تعالى وبركاته. خليت لكم الراحة، شكرا جزيلا لكم اخوتي، يلا تبارك الله عليكم.